خوذة لحام فت الإلكترونية تتميز بتصميم جميل ورؤية واضحة. تدرج التعتيم من 9 إلى 13، بالإضافة لقابلية استخدامها مع الصاروخ. خلية التعتيم متطورة، بها زرار تيست لاختبار التعتيم قبل اللحام، مؤشر لانتهاء البطارية، مؤشر لضبط حساسية بدء التعتيم حسب لو بتشتغل في مكان مظلم أو الإضاءة حواليك عالية، ومؤشر لضبط تأخير إنهاء التعتيم حسب لو بتشتغل بأمبير عالي أو قليل أو لحام نقطة أو نبضة. استجابة الخوذة سريعة والصورة واضحة. لاحظ سرعة الاستجابة مع فتح وغلق المفتاح.